هاكلمك يا صاحبي على تحديث لعبة فوتبول ليجا الجديد، وقد إيه إن هو واحد من أهم وأفضل التحديثات اللي هتكون في تاريخ اللعبة بالكامل. صلّى على النبي وما تنساش تدعي لاخواتنا ربنا ينصرهم ويصبرهم ويحميهم، ويالّا بينا نبدأ الفيديو على طول. اللعبة نزّلت الدوري المغربي داخل اللعبة، وبرضه حسّنت من طاقات اللعيبة، يعني في طاقات اللعيبة رفعتهم، وفي طاقات اللعبة نزّلتهم ليفلات معيّنة، وده باتكلم على الrating الإجمالي والطاقات. فدي برضه الحاجات اللي نزلت مع تحديث نزول المغرب، يعني التحديث اللي كلنا حدثناه على جوجل بلاي. برضه يا صديقي تم تنزيل الصورة اللي قدامك دي، واتكلموا بقى على الحاجات اللي يعني هتكون موجودة في التحديث القادم إن شاء الله. يعني زي ما ظهر قدامك كده في كاس وفي 4 عبارات طالعين من الكاس دوت. أول حاجة اللعبة لمحت على الفيسبوك ونزلت الصورة دي، وفي هنا 4 حاجات المفروض ينزلوا خلال الفترة الجاية أو 5 حاجات. أول حاجة بالمسمى بتاعهم كده مباريات في وقت متأخر من الأسبوع، تقريبا كده كل أسبوع أو كل خميس، بما إن اللعبة أوفلاين ممكن يكون صفقات من الأسبوع اللي قبله. يعني مثلا الخميس دوت اللي هو بكرة ممكن ناخد لعيبة من اللي اتألقت الأسبوع اللي فات اللي هو خلص أصلا. فده كان أول وضع أنا يعني أول حاجة أو أول حدث أنا توقعتها. يعني برضه تاني حاجة إن هيكون موجود صيغة جديدة للمسابقة أو بطولة جديدة داخل اللعبة. 70% 80% إن هيكون الصيغة دي أو البطولة دي هي بطولة الدوري الأوروبي داخل اللعبة، فبشكل كبير جدا البطولة ده هتتضاف لأن مفيش غيرها. برضه من الحاجات المميزة جدا وهي إن تم الإعلان أو تم التلميح عن إضافة أندية ومنتخبات داخل اللعبة، وده شيء مميز جدا. عندك هنا 36 نادي هيتضافوا داخل اللعبة خلال الفترة الجاية أو التحديثات الجاية بشكل تدريجي أو بشكل مباشر على طول. وبرضه هيكون في 22 دولة أو 22 منتخب هيحضروا في 2025 من اللعبة. تمام، هم اتكلموا على 36 نادي و22 منتخب هيحضروا في العام اللي هو 2025. ممكن بقى ينزلوا بشكل تدريجي خلال السنة كاملة، أو ممكن ينزلوا في أول تحديث اللي هو القادم إن شاء الله. آخر حاجة اللعبة اتكلمت عليها وهي نزلت كده حاجة ومكتوب عليها الطريق يؤدي إلى ملعب سان ماميس، والملعب ده هو الملعب الخاص بنادي أتلتيك بلباو داخل إسبانيا. فأنا من رأيي كده إن برضه هيكون في حدث أو مهمة معينة، أو ممكن برضه يضيفوا الملعب بالكامل. يعني الملعب أصلا يضيفوا الملعب زي مثلا الملعب اللي هو كامب نو اللي هو متضاف حاليا في اللعبة. ممكن برضه يضيفوا الملعب ده، أو ممكن يضيفوا حدث أو مهمة معينة. تعالى يا صاحبي أكلمك بقى على التحديثات أو التحسينات كده. واللعبة حسنت أو اتكلمت على تحديث أو تحسين الإصابات داخل اللعبة. يعني في الفترة اللي فاتت كنا بنشوف إصابات كتير جدا داخل اللعبة. يعني اللعبة بتطول بقى، ممكن الإصابة دي تطول معاك مثلا 3-4 أيام، ممكن 3-4 مباريات، فاهم؟ فحدثوا أو عالجوا المشكلة دي، وقالوا إنها حلوها. معرفش بقى أنت لو تجرب اللعبة قول لي. آخر حاجة بقى أكلمك عليها وهي تحديث الجرافيكس قادم داخل اللعبة. اللعبة نزلت الصورة دي زي ما ظهر قدامك كده، وقالت بيفور وافتر. يعني أنا صراحة مش عارف أنا إيه الفرق. تقريبا كده في أكتاف اللعيبة باين ولا إيه، ولا أرضية الملعب. أنا مش عارف صراحة التحسين في إيه بالظبط. بقول لك سمعنا الملاحظات بتاعة الناس اللي بتجرب اللعبة، وإن شاء الله خلال الفترة الجاية هيتم تحسين الجرافيكس داخل اللعبة. لحد هنا صاحبي وصلنا لآخر الفيديو وآخر الإضافات أو التحسينات اللعبة أعلنت عنها خلال الفترة الجاية أو خلال التحديثات الجاية إن شاء الله في خلال 2025. فصلى على النبي بقى قبل ما تمشي، وما تنساش تدعي لاخواتنا زي ما قلت لك. وبس كده، قول لي رايك في الفيديو، وقول لي مستني انهي اضافه داخل اللعبه في التحديثات القادمه. وبس كده يا صاحبي، اشوفك الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.